المرافقة راهي على كل حال جيدة. طفل طلعت له ال moral على كل حال، ماهوش ال moral تاعو محسوب هابط، وراه كما قال او موجد روحه، او موجد روحه. المادة الاولى هذه ولا غدوه ولا غدوه، وكل نهار عنده برنامج باش كما قال يركز على الدرس اللي راح يواسيه، على الامتحان تاع ذاك النهار. تعبنا مع هذا الشهر هذا بزاف، لانه هما شغل هاد la saison هادي ما قراوهاش كاع، عيتك قراو شغل نص saison، شغل دوكا لازمنا حنا تحتمت علينا باش نوليو شغل عذبناهم ب les cours وفورسيناهم بزاف، surtout هاد الشهر الاخر هذايا. ودوكا يعني حنا درنا واش استطعنا، عاوناهم ب les cours، عاوناهم بالقرايه، surtout هذا الاسبوع الاخير هذايا، يعني كيما نقولوا شغل درنا ال possible ديالنا.